السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. وياكم اخوكم سجود العراق. حبايب قلبي، اتمنى من عندكم تكملون الفيديو الى الاخير، تحطون like ومتابعة وحركة explore وتشتركون بقناتي مالت اليوتيوب. الشغلة الثانية وهي المهمة، عشان صار اسبوع كامل ما مفتوح الحظر من حسابي، وهواي عالم تراسلني تقول ليش ما تفتح بث مباشر؟ اخوي، انا محظور 7 ايام، اتمنى من عندكم تقدرون ظرفي. وبالنسبة اللي جاي يقولون سجاد، انت من تفتح بث مباشر ليش يعني الجودة مالتك هيك يعني ضعيفة مالت الفيديوهات او مالت البث؟ انا جهازي ضعيف، هوت 8، ذاكرة 64، البطارية 500، وانتم قيسوا بعد من يومكم القياس، تمام؟ واتمنى من عندكم تقدرون ظرفي، يعني تتحملوني، لان انا والله العظيم ما عندي جهاز اشتري وحتى فلوس ما عندي وتدرون بي. واتمنى من عندكم يعني تشتركون بالقناة مالت اليوتيوب. محتوى بوبجي للونسة فقط. تحب تتابعني اهلا وسهلا، ما تحب تتابعني براحتك، وتحياتي لكم.